اهلا بيكم في كورس بايثون 3 beginner to pro master class. تعال نشوف اكزامبل تاني لاستخدام السيبورن. اوكي، فاحنا المره دي هنستخدم داتا سيت اسمها التايتانيك داتا سيت. حاجه فيري انترستنج وحاجه فيري فن ان احنا نشوف مثلا ايه الاحتماليه ان واحد يسرفايف التايتانيك. يعني مثلا هندخل مثلا ليتس سي عمرك، هتدخل مثلا السكس مثلا بتاعك، هل انت ميل اور فيميل، هل مثلا ندخل الكلاس بتاعك، هل الفير اللي انت طبق الاجره مثلا اللي انت استخدمتها كانت فير عاليه او قليله، من انهي بورت مثلا عملت الامبارك، انت ركبت المركب مثلا من انهي بورت. حاجات از ريلي فن، وحاجات بتقول لك يعني انت ازاي البروبابيلتي مثلا ان انت لو ما كنت مع عيله مثلا او لا، هل انت سرفايفد التايتانيك ولا لا. اوكي، تعال نشوف ازاي ممكن. اجان ده مش ماشين ليرنينج، احنا هنا ودي نكفر ماشين ليرنينج بورشن اوف ذا كورس يت. كل اللي بنعمله هنا بس ان احنا بوريك ازاي ممكن نطبع الداتا وازاي ممكن نعمل اناليسيس للداتا. حاجات فيري انترستنج وفيري يوسفول. alright, let's get started. So تعال نلود الداتا الاول. فانا اقول له sns dot load. اوكي، and then underscore data set. وبعدين هقول له يا ريت تلود التايتانيك. دي داتا سيت مشهوره برضو. فانا بقول له لود الكلام ده وحطها لي مثلا let's say تايتانيك underscore data. فهو هنا بيلود بس الداتا خلاص هحصل لها لودنج. فانا بقول له فرجني خلاص على تايتانيك اندرسكور داتا، وفرجني على الهيد بتاعها، فرجني على اول فرجني على اول couple of lines ليها. فلقيت ان هو بيقول لي طب دي حاجه ظريفه جدا. هنا عندي هي دي الداتا بتاعتي. هنا دي هتلاقي ان في حاجه اسمها سرفايف ده 0 اور 1. 0 يبقى انت you didn't survive، 1 يبقى انت survived. بي كلاس، الكلاس بتاعي عندي كلاس 1 و2 و3. السكس بتاعك ميل اور فيميل. ايج العمر. ده انا ام نوت شور ده الديتيلز بتاعته ايه، ممكن يكون اجنورد. حتى في الماشين ليرنينج الجوريزم وي ديفلوب هتلاقي ان ده بيجنور دايما الكولم دي. بارتش بتاعك برضو يو كان ستيل اجنور. الفير بتاعتك دفعت قد ايه في التذكره. الامبارك ركبت من انهي بورت، لا في بورت اسمه اس وسي، دلاله انت ركبت من انهي بورت. الكلاس بتاعك كان ثيرد، فيرست، كان ثيرد whatever. هو كان يعني انت كنت مان اور وومن، كنت راكب مع مين كمان. هل adult male كان true or false. اوكي، كان adult or not. الديك بتاعك هتلاقي هنا في كمان في a lot of them كان نان means not a number. فاحنا هنignore عموما. الامبارك تاون ركبت من انهي تاون، كانت هي let's say south for example hampton. ودي بورتس كلها موجوده على الايست في الشرق الاتلانتيك. اوكي. alive كان yes or no، فتلاقي هنا no ده معناه ان هو 0، 1 ده معناه ان هو yes، ده معناه ان هو survived. والone هل انت كنت معاك حد ولا لا، false or true يعني كنت مع عيله ولا لا. اوكي، بغض النظر عن الديتيلز دي تعالى نتفرج احنا ازاي ممكن نعمل شويه اناليسز على الداتا دي. حاجات فيري انترستنج. طب تعالى نشوف. هنقول اس دوت. احنا عرفنا الكاونت بلوت عملناها قبل كده في الاكزامبل اللي كده بتاع الكانسر. فانا بقول له كاونت بلوت مثلا x equals 2. تعالى مثلا ليتس سي تعالى نتفرج على الكلاس، وتعالى مثلا نتفرج على الداتا equals 2. هنا لازم نباس along الداتا اللي هي كانت تايتانيك داتا. تعالى نتس كوبي اند ليتس بيست. فهنا المفروض هو هيعد الاليمنتس. اوكي، وهيعد لي بير كلاس. يعني هيدخل هنا يقول لي والله كان في كام كلاس وكان في كام element منهم. فليتس ران ات. تلاقي حاجه ظريفه جدا. تلاقي هو قال لي والله كان في فيرست كلاس، سكند كلاس، ثيرد كلاس. فواضح ان الاغلبيه كان في حوالي 500 بني ادم من المركب دي كانوا ثيرد كلاس. والفيرست كلاس كانوا 200 تقريبا، وكان السكند كلاس اراوند ليتس سي 180 فور اكزامبل. اوكي، فيري كول. طب تعالى مثلا ليتس سي نكاونت بلوت برضو. فنقول له اس ان اكس كاونت بلوت، بس بدل الكلاس هخليه مثلا ليتس سي كولم اسمه survived، لو واحد من دول survived دول اقدر اعرف كام واحد من دول، كام واحد survived وكام واحد didn't make it. let's run it. هتلاقي والله ان الناس اللي حصل لها survived كانوا اقل. يعني للاسف الناس اللي ماتت كانت اكتر، او اللي غرقت كانت اكتر من الناس اللي عاشت. اوكي. طيب تعالى مثلا نشوف نوع تاني من البلوت. دلوقتي احنا عرفنا ازاي ممكن نعمل الكاونت بلوت، ازاي ممكن نعد elements عندنا. اي كولن ممكن تعده بسهوله جدا. تعالى ليتس سي نعد مثلا ليتس سي نعمل حاجه اسمها بوكس بلوت. طيب ايه البوكس بلوت ده؟ اس ان اس دوت بوكس بلوت. وعايز مثلا ليتس سي اطبع على الاكس اكسس، عايز اطبع الكلاس، والواي اكسس عايز اطبع الايج. فانا بقول له الاكس بتاعي هو كان الكلاس،
والواي اكسس بتاعي كان هو الايج. اوكي، وعايز اقول له الداتا بتاعتي كانت هي التايتانيك اندرسكور داتا. اوكي، ده البوكس بلوت. ليتس ران ات. هتلاقي هو ده البوكس بلوت بتاعي. بيقول لي حاجات فيري انترستنج. بيقول لي هنا والله ده البوكس بلوت ده بيطبع لك زي الافريج بتاعك، فبيقول لك المتوسط بتاعك كان فين، وبعدين بيطبع لك هنا ايه الباوندز بتاعتي. فهو بيقول لي الباوندز بتاعتي هنا كانت من ليتس سي قول مثلا 28 تقريبا لحد حوالي 50 تقريبا. اوكي، حاجات فيري انترستنج. ده الفيرست كلاس، سكند كلاس، والثيرد كلاس. فتلاقي دايما ان مثلا هنا الايج مثلا ليتس سي العمر بتاع الناس اللي في الثيرد كلاس كانوا اقل. حاجه ميك سنس ان واي ان الناس لما بتبقى اكبر في العمر ده معناه ان الفاينانشال ابيليتي بتاعتهم اعلى، الامكانيه بتاعتهم اعلى الماديه، فعرف ان هو يقدر ياخد في الفيرست كلاس. حاجه كونكلوجن سهله جدا ممكن تجيبها من الجراف دي. طيب، حاجه كمان نشوف حاجه اسمها سوارم بلوت، sns.swarm plot. اوكي، وبقول له مثلا x مثلا equals to الكلاس، الواي equals to الايج. تمام، وعايز مثلا اتفرج على الداتا برضو equal titanic underscore data. اوكي، تعال نشوف شكله هيبقى عامل ازاي. ليتس ران ات. هتلاقي السوارم بلوت ده حاجه شيك كده، حاجه ظريفه جدا. بيقول لي والله ده الايج، وده الفيرست كلاس، سكند كلاس، ثيرد كلاس. هتلاقي ان هو جايب لك زي ديستريبيوشن بتاع الداتا هنا بشكل يعني المفروض ان هو اشيك شويه من البير بلوت او من اي بلوت ثانيه من البوكس بلوت اللي احنا لسه شفناها دلوقتي. طيب تعال نشوف حاجه ثانيه، حاجه اسمها الجوينت بلوت. فالجوينت بلوت ده حاجه مثلا لما نيجي نقول له تعالى ليتس سي مثلا نبرنت sns.joint plot، لما اطبع الفير مع الايج والداتا برضه تايتانيك. ليتس ران ات. فتلاقي هنا بيطبع لي زي الجوينت بلوت، يعني جايب لي زي الكورليشن ما بين الاثنين. فبيقول لي ده طبع الفير هنا على الاكس اكسس مع الايج، وطبع لي كمان الديستريبيوشن بتاعها. فتلاقي هنا الديستريبيوشن مثلا ليتس سي بتاع الفير كان معظم الناس دفع فير قليله جدا. ناس قليله جدا اللي دفعوا مثلا ليتس سي هنا بص الفير $500 مثلا او 500 باوند او whatever. هتلاقي هنا دايما الفير ديستريبيوشن قليله، معظم الناس كانوا دفعوا فير قليل. الايج مثلا تقدر تشوف ان الناس معظم الافريج كان 30. ناس قليله جدا الايج بتاعهم كان صفر، كانوا اطفال بيبيز يعني. او الناس عمرها 80 سنه، ما كانش في حد خالص عنده 80 سنه، كانوا معظمهم عنده 70 سنه مثلا. مش سوري، مش معظمهم، ممكن في بعض منهم عنده 70 سنه and so on. اوكي، طيب تعالى مثلا نشوف ليتس سي ان احنا عايزين نعمل ديستريبيوشن بلوت. اوكي، فانا هنا ممكن انا بس هكوبيت بحيث ان احنا نحاول نكفر اكتر عدد من الكوماندز. فانا هنا مثلا بقول له css.distribution plot، اقول له ادخل جوه التايتانيك داتا، هات لي الفير، هات لي الكولن بس بتاع الفير. هنعمل ديستريبيوشن بلوت بحيث ان هو زي حاجه زي الهيستوجرام كده. بقدر هنا بقول له وريني البنز، عرفت 25 بن، وبقول له الكالر بتاعي هنا كان بلو. تعال ليتس ران ات. هتلاقي هنا ظريف جدا، بيقول لي والله ده الفير، ده الديستريبيوشن بتاع الفير. تمام، فانا بقول له ادخل عرفت الفير ده، عملنا بنز، عمل لي هنا 25 بن، ووزع لي الناس هنا وذين ال 25 بن دول. فهتلاقي ان معظم الناس دفعوا فير. الديستريبيوشن بتاعنا الفير بتاعنا من صفر مثلا ليتس سي لحوالي تلاقي مثلا اول 20 مثلا ليتس سي دولار، كان في 500 بني ادم دفعوا في اول بندو. ده معناه ان في ناس كتير جدا كانوا موجودين ودفعوا فير قليله جدا في عشان يركبوا المركب بتاعه التايتانيك. طيب تعالى نعمل الكورليشن. كورليشن بالظبط لو تفتكروا عملناها قبل كده، استخدمنا sns.heatmap titanic data dot correlation، واستخدمنا الانوتيشن true عشان يقول لي الانوتيشن استعني يطبع لي الارقام. وهنا علشان بس سبيسيفاي السايز بتاعي مثلا كان 10 في 10 مثلا. ليتس ران ات. وهتلاقي دي الداتا اللي بتوضح لي الكورليشن. هنا طبع لي هنا هو الالون ادلت ميل فير بارش وات. وهنا نفس الكلام، وقدر يجيب لي الكورليشن ما بين الفاليوز دي. تعالى مثلا نتفرج هنا، هتلاقي ليتس سي في مثلا هنا مثلا very minimal actually is very minimal correlation ما بين الداتا. data is not like it's not correlated pretty much. الكورليشن الترابط ما بين الفاريبلز فيري قليل جدا، يعني صعب قوي تربط مثلا ما بين ليتس سي الفير مثلا ممكن مثلا الفير ليتس سي والايج اللي احنا عارفين ان في علاقه بينهم. هتلاقي مثلا الفير والايج كانت الكورليشن 0.1، رقم برضو مش عالي قوي for some reason. بس الفكره عموما ان هنا مثلا ده العلاقه مثلا ما بين let's see here ما بين معظم الارقام كانت قليله.
اوكي، فواضح ان مفيش اي علاقه جامده في مثلا ما بين الايج مثلا هنا وما بين let's say الادلت ميل كان 0.3 again رقم مش كبير قوي. هنا مثلا علاقه ما بين الالون، هل كل الالون ولا ادلت ميل كان 0.4 again. ممكن تاخد استنتاجات بسيطه جدا، بس ال الهدف الاساسي من اللي احنا بنعمله ده ان احنا نبرنت او نبلوت الكلام بشكل statistical، حاجه ظريفه جدا وبشكل فيري ايزي. انت مش محتاج تعمل اي فور لوبس ولا اف كونديشنز ولا وات ايفر. والفكره احنا هنستخدم الكلام ده كله اكستنسفلي لما بنكفر الماشين ليرنينج سيكشن في المستقبل ان شاء الله. اتمنى ان انتوا استمتعتوا بالسكشن ده، واشوفكم ان شاء الله في السكشن الجاي.